بعد هالفيديو ما رح تاكلوا شاورما دجاج برا أبدا. شوفوا كيف حضرتها. أول شي عندي 700 جرام صدر دجاج قطعتهم بشكل كتير رفيع مثل ما عم بتشوفوا قدامكن. حطيتهم دغري بالمقلاية اللي بدي اقلي فيها، برشت فوقهم حامضة كاملة وكمان حبة ليمون كاملة. انتبهوا بس ما تاخدوا البياض من الليمون أو الحامض عشان بمرمر. عصير نص حامضة، 4 حصوص توم مهروسين، 4 معالق كبار لبن، رشة توم بودرة، ربع ملعقة صغيرة بابريكا، ربع ملعقة صغيرة هيل ناعم، رشة ملح، وربع كوب زيت زيتون. وبخلطهم كتير منيح. تركتهم على جنب. بهالوقت رح حضر كريمة الثوم. حطيت أول شي بياض بيضة، عصير نص حامضة، رشة ملح، وثلاث حصوص توم، وملعقة كبيرة خل، وبلشت أعملهم بالهاند بلندر. نزلت عليهم ربع كوب زيت نباتي بشكل خيط. وما تخافوا من البياض البيض لأن الخل بيقتل أي بكتيريا موجودة فيه. لحتى صار عندي هيدا القوام أطيب كريم توم وأطيب من طريقة النشا. جربوها. بعدين قليت الشاورما عندي لحتى استوت. بلشت لفيتها بالساندويشات. حطيت أول شي توم، بعدين حطيت الشاورما وبطاطا، فيكم تحطوا كبيز. لفيتها وحمصتها بنفس المقلاية اللي قليت فيها الشاورما لحتى أخدت هيدا اللون الحلو. وبس هيك بتاخدوا أطيب شاورما بالعالم. جربوها كتير طيبة وألف صحة.